اخي الاجراك يا طاني، شو العمل؟ شو العمل ست صوفيا؟ جيبي 30 امبير. 30 امبير؟ انه نطق بدري، ولك انا 5 امبير مش قادره ادفع، وين بدي ادفع لك 30 ولك يا طاني؟ ست صوفيا سكري الكباريه بالصيفيه وخلص خذي فرصه. لك شو عطلة قضائيه؟ هو هيدا باب رزق، ولك ما معي الا 2000 ليره لاشتري علبه دخان، كيف بعيش منين باكل؟ انه حكينا طاني فكر. فكر؟ طيب مراوح، اشتري لنا مراوح وقسطيهم. والله ما معي الا 2000 ليره بتقول لي اشتري، كل اوضه بدها 3 4 مراوح والزبون ما رح يكون راضي، ولك يا طاني شعب. تعرف لقيتها. شو هي؟ ما إلي الا رئيس السنيوره. بدك تطلبي منه مصاري يا عين عليكي. ما اطلب منه مصاري؟ لك هيدا ما بيعمل بيبي على اصبع مجروح، ليك يعني انت ما بتفهم بالمره خالص، ما لك عازه. بالعكس رح اقول له اذا فاضي هيك ما عم بيعمل شيء لا شغله ولا عمله، حتى بموضوع الزباله مثل اجره يعني، خليه يجي يقعد عندي هالكم يوم، لكن زبطت موجه الشعب. انه السنيوره شو رح يفيدك؟ ما فهمت. روح اوكي. الو، هذا رئيس مسيون كسيون. الحمد لله، انت كيف منيح؟ ايه ما عندك لا شغله ولا عامله، فايق ورايق. انا عم بقول مشان هيك دكتور رئيس عايزتك بمشروع بزبز انا وياك. ايه عم فكر انه يا ريت بتجي لعندي على الكباريه، لانه عندي فطيس وما معي مشي الايسين وهيك، فقلت يا ريت بتجي بتشتغل معي، بتقعد عندي هالكم يوم. لا اير كونديشن، يعني بدي اياك انت تكون اير كونديشن فيك، بما انه حضرتك لاح ثلج هيك ببوظ الكباريه على السريع شانه بتوصل عليه. لا مش رح ادفع دكتور رئيس، ما معي ولا ليره ادفع لك ولا، بس انا بوعدك انه بعوض لك اياهم بالاخره. ولك كيف؟ ما بالاخره انا رح كون لوح الثلج وحضرتك قاعد على نار. اوكي يلا. اوكي وايتنج يون. بس رح يحط شي باجره وزي ركض. داهي ست صوفيا، انت داهي. فكرة اجت هيك على راسي ما كنت مفكر فيها.